انا اتبهدلت كتير يا جماعة، وانتوا كمان تعبتوا معايا جدا، والنهاردة حان وقت الفرحة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ازيكم عاملين ايه؟ رب تكونوا كويسين وفي احسن حال ان شاء الله. حبايب قلبي، رمضان كريم، كل سنة وانتوا طيبين. وحشتوني من اخر فيديو، بس لما بغيب ما بغيبش اونطه. النهارده يوم الفرحة العالمي، بس في البداية تعالوا نراجع مع بعض اللي حصل فينا قبل كده للناس اللي ما حضرتش معانا. بصوا بقى، احنا قلبنا الدنيا، غسلنا سجاجيد وغسلنا شبابيك وغسلنا البلكونة وغسلنا الستاير. بصوا احنا مفيش حاجة ما عملناهاش، وتعبنا واتبهدلنا، بس النهاردة بقى جايين نفرح مع بعض. هتشوفوا معايا كده بإذن الله الفرش الشقة معايا، ونكمل مع بعض الحاجات البسيطة، الفينش الأخير. والنهاردة كده عنوان الفيديو كده باسم أو بعنوان ظبط الشغل أهم من الشغل نفسه. فيلا بينا كده نسمي الله ونبدأ الفيديو ونشوف بقى هنعمل ايه. والحمد لله رب العالمين على كده، ونحتسب كل حاجة بنعملها طبعا لوجه الله تعالى، وربنا يأجرنا على تعبنا في بيتنا. زي ما انتوا كده شفتوا معايا كل حاجة عملناها، والحيطان والسجق والنجف. بصوا ما فيش حاجة ما عملناش، حتى الركنة غسلناها. النهاردة بقى ريلاكس خالص، هوانم خالص، هنفرح النهاردة ان شاء الله بإذن الله مع بعض. يلا بقى يا بنات كده نسمي الله ونبدأ الفيديو ده. كده تكملة الفيديو اللي فات. في البداية أنا مش هتنزل عن دعوة حلوة منك تكتبها لي في التعليقات، أو تقوليها لي بظهر الغيب بدعوة كده حلوة بصلاح الأحوال، ومن ربنا يحفظ لي بيتي وولادي اللهم آمين. ومش هتنزل عن كل سنة وانتي طيبة، وانتوا طبعا كل سنة وانتوا طيبين، وربنا يعيد عليكم الايام بالخير يا رب اللهم امين. بصوا بقى يا بنات، احنا بنكمل الفيديو اللي فات، كنا واقفين في نفس المنظر ده. الركنه غسلناها وزحناها الناحيه اللي هناك ومسحت الارض. انا كده تاني يوم بالظبط. الستاره دي بس الحلقه كانت اتكسرت، طلعت حطيت واحده مكانها وظبطتها. يعني الستاير دي عشان طبقتين، طبقه اورجانزا ووراها طبقه مش عارفه اسمها ايه يعني، بس المهم طبقتين. فايه بيحتاجوا مني ان انا اظبط الكسر بس شويه كده. ايه لازم اريح الاورجانزا على الطبقه اللي تحتها، عشان الاورجانزا لوحدها تحس انها ملهاش لون ملهاش انعكاس، فاهميني؟ فالمهم ظبطتها معايا وكده، كل الستاير معايا ايه متظبطه تمام كده. طبعا لو انتي متابعيني من سلسله الفيديوهات اللي فاتت، يعني اثبتي حضورك باي حاجه، قولي لي يا شيماء انا معاكي من الاول، انا محتاجه بجد يعني احس فعلا ان انتوا معايا. ورغم ان انا عارفه ان الايام دي الناس مشغوله والناس كلها كده ايه زي كده بتلف حوالين نفسها، بس مش مشكله. إيه ان شاء الله باذن الله اللي ما يشوفش الفيديو دلوقتي يشوفه بعد كده باذن الله. يلا بقى نبدا كده. وزي ما انتم شايفين احنا كده يا جماعه بنفنش. إيه دلوقتي انا حاجتين في الصاله مهمين، ويعني بيكرهوني في عيشتي شويه بصراحه: الارج، الارفف والتحف اللي عليه، والمكتبه. طبعا زي ما انتم شايفين كنت حاطه حاجات كده يعني ديكورات وكده، كل الكلام ده طبعا شلته. وطبعا احنا غسلنا الحيطان الفيديو اللي فات، كان فاضل لي بس الارج ده. عملت يا بنات خلطه بميه سخنه فيها مسحوق وفيها كلوريكس الوان، بس اهم حاجه تكون ميه سخنه، لان زي ما انتم شايفين الدنيا عندي لونها ابيض، والمكان ده ولادي كده بصوا يعني بيلمسوه بطريقه مش طبيعيه في الداخله وفي الجايه. عشان ايه؟ انتوا زي ما انتوا شايفين كده هو موقع اقسم الشقه نصين يعني. وحطيت يا بنات في الميه كلوريكس ومسحوق بسيط جدا جل، وحطيت كربوناتو وخل، الخلطه بقى السحريه اللي هي بقى لو انت عندك اي حاجه في الحيطه بتطلعها بطريقه مش طبيعيه، حتى لو ده والله مش باين لكم في الفيديو. مسكت كده، انتوا عارفين المكان ده برضو الارج الخشب ده انا عامله فيه ستاره، لاني انت عندي لما تفتحي باب الشقه اللي اخر الصاله جوه يبقى باين تمام. بس انا ما حطيتش بصراحه الستاير، ويعني هنشوف دلوقتي مع بعض وبيقولوا لي احطها ايه ولا لا. عملت الاول كل اللي انا بعمله ده يا جماعه خشب خلاص كده، حتى لو هو مش باين لكم، بس هو كان محتاج يتعمل كويس جدا بصراحه. حبيت ان انا يعني اكمل الموضوع ده معاكم، علشان برضو ايه احنا كده جبنا مع بعض الشقه من فوق انا طلعتكم معايا فوق البلتكانات وفوق النجف، وعملنا كمان من تحت وعملنا الحيطان. فبرضو حبيت اعرفكم ان الجزئيه دي يعني انا عايز اقول لك انها مهمه، وان هي تحس انها واجهه الشقه، فاهماني؟
التفاصيل الصغيرة. والنهاردة على فكرة هنتكلم مع بعض على يعني التفاصيل بتفرق وهقول لكم في اثناء الفيديو في ايه بتفرق في الفينش النهائي وشكل الشقة. المهم يا بنات، اول حاجة مسكت كده الفوطة بتاعتي دي ومشيت بيها على كل فاهمني. هتقولي يا شماعة مش بتاخدي الارفف معاكي ليه؟ لا، الارفف مليانة تراب، لكن الحتت اللي انا بعملها الخشب دي فيها بقع بس. فانا بصراحة ما كنتش عايزة يعني الفوطة اللي انا بنضف بيها تتوسخ قوي عشان ده هيأثر على يعني فاهمني. بس فخلصت وجبت بقى مية نظيفة وابتديت اعمل كل اللي انا صبنته، وكمان عملت ورا الديسبنسر. وابتديت دلوقتي بقى ان انا اعمل ايه، شلت كل التراب برضو بالميه من على الرفوف، وابتديت ان انا ايه المع بعد كده بملمع زجاج اللي هي الايه التلميعه الاخيره كده. وبس كده يا بنات. انا على فكره كنت بشيل الرفوف دي بغسلها يعني على حوض المطبخ، يعني لما كنت باجي اعمل يعني التنظيفه العميقه دي. بس انا بصراحه يعني بقول ايه، مادام الحاجه ينفع انها تتنضف وهي في مكانها بلاش اجازف. يعني ده ازاز وكده، وما شاء الله زي ما انتم شايفين الازاز اصلا تخين ازاي. فقلت لا، انا هتعامل معاه وهو محطوط كانه بالظبط اتشال ويمكن اكتر كمان. في حد بقى ممكن يقول لي شيماء يعني بتصوري بالتفصيل الممل الخطوات، الاول الميه بصابون وبعد كده ميه نظيفه وبعد كده. معلش يا جماعه، انا في يعني انا عارفه ان انتوا شاطرين وبيتفرج عليا ستات بيوت شاطره جدا، ولكن برضو بيتفرج عليا والله العظيم فئه انا عندي في الاحصائيات، انا يعني عارفه انا بقول لكم ايه كويس جدا، فئه 13 سنه و14 سنه و15 سنه، وفئه مش قليله يعني نسبه كبيره. فتقريبا انا الاطفال بتملي او حاجه مش عارفه. فايه بقول ممكن يكونوا بيتعلموا يعني. تمام. المهم يا بنات بقى، تعالوا بقى هنعمل دورة تنظيف للديسبنسر. مش دورة تنظيف ولا حاجة يعني، احنا هنلمعه بس. بصوا في كده مخرج من ورا بتاع مية، فكيته زي صامولة بلاستيك كده ونزلت كل المية اللي فيه. وكمان فتحت الحنفيات من قدام، خرجت كل المية اللي في المواسير. طبعا الموضوع ده خد مني شوية وقت، الموضوع مش بالسرعة اللي انتوا شايفينها دي خالص يعني، ولكن انا بختصر معاكم. تمام. زي ما انتوا شايفين كده الديسبنسر اسود وفيه لمعه، طبعا ما ينفعش اتعامل معاه، هو كان مبصم جدا، ما ينفعش احط عليه ولا يعني سفنجه اللي هي سفنج خالص ماشي، لكن اي حاجه تانية هتخربشه وتجرحه. تمام. فعملت كده بملمع الزجاج يعني، واكتفيت على كده، مشيت عليه كده كله. مسكت القطعتين بتاعته اللي هي بنحط عليها القاروره دي، غسلتهم بس كده، مفيش اكتر من كده. والتلاجة من تحت بيبقى فيها ميه كده يعني، امتصيت بس الميه اللي فيها. وبس كده يا بنات، خلاص. ده ديسبنسر كولدير اللي هو بشاشة ديجيتال، شفتوه معايا انتوا بقى قبل كده. والله يا جماعة عشان ابقى صريحة برضو معاكم، انا بستعرض معاكم كل حاجة ولازم اقول رأيي بصراحة يعني. انا بصراحة دي اول تجربة ليا مع كولدير، وانا بصراحة يعني تقريبا مش هكررها تاني خالص يعني. انا عايزه اقول لكم يا بنات، ماشي شاشه جميله ديجيتال، وفعلا في تحكم في درجه الحراره. يعني انا مثلا دلوقتي ظابطه الميه على درجه حراره مثلا 9، اوكي انتي معاكي لحد 12 تقريبا، واقل حاجه 5. كل درجه بروده فعلا الميه بتفرق فيها، ولكن يعني شكلا تمام. الصوت بتاعه عالي جدا، صوت الزنة بتاعته، انا كان عندي قبليه ديسبنسر ما كانش بالمنظر ده خالص، وكان ماركة اساسا معدومة الهوية، ما كنتش بسمع له صوت. لما بيجي يبدأ دورة الشحن بتاعته صوته عالي، ولما بيجي يفصل انا بتخض. انا عايزه اقول لكم لما بيعمل كده لدرجة ان المية في القارورة بتتهز. الموضوع ده في ناس قريبين مني والله بجد، انا سجلت لهم الصوت وبعته لهم، اتضايقوا جدا يعني فاهميني. وعلى فكره كنت مسجله لكم مقطع لما ابتديت ان انا اشغله قلت بس بلاش يعني ملوش لازمه فحذفته. فبصراحه ده رايي فيه. بالنسبه يا بنات للتلاجة بتاعه الديسبنسر دي، بتغلي من ثمنه، وفي نفس الوقت انا مش شايفه فيها اي استعمال نهائيا. يعني مش عارفة، ممكن يكون بالنسبة لناس تانية لها استعمال، ولكن كل اللي جابوا ديسبنسر بتلاجة برضو ما استعملوهاش. فخدي بالك بتبقى فارقة في السعر وملهاش لازمة. فلو انتي بتفكري انك تجيبي ديسبنسر، دي معلومة برضو ليكي، ما تجيبيهاش. يعني انتي اولى بالفرق يعني ممكن يكون مثلا 1500 او حاجة، ممكن انتي اولى بالفرق ده. وبعدين يا بنات الشبكة بتاعة الديسبنسر اللي بيكون في تلاجة، الشبكة من ورا بتبقى تخينة زي ما انتوا شفتوها كده معايا، تحسوا انها طبقتين او مزدوجة. لكن الديسبنسر اللي هو ما فيهوش تلاجة
ظهره من ورا مسطح نازل حته واحده، فده برضو اولا مش هياخد معاكي حيز، ثانيا الشكل بيكون احسن، ثالثا وده الاهم مفيش مجال ان المكان ده هيتلم فيه تراب قوي، لان طبعا الحاجات دي برضو بتلم تراب الركنه وكده بتاعتها. بس على طبعا على فترات طويله وكده. خلاص جبت بقى، كنت جايبه قاروره ميه جديده. انا بملى ميه دايما من البيت، ولكن انا اللي خلاني عملت اصلا حوار الديسبنسر ده اني معرفش الميه الايام دي طعمها غريب جدا عندنا، وانا مستغربه جدا من الموضوع ده، مش عارفه في ايه وليها ريحه غريبه. المهم بعدت جبت القاروره دي بقى، وزي ما انتوا شفتوا كده فتحتها. عشان في ناس يا جماعه، انا حبيت اصور معاكم فقره القاروره دي، عشان في ناس بتشيل الغطا الكبير كله، لا هو بيكون في فتحه ضيقه، وده بيخليكي لما دي اللي انتي بتخرميها، علشان لما تيجي تحطي القاروره في الديسبنسر ما تغرقيش الدنيا. خلاص بس كده. وعايزه برضو اقول لك على حاجه، لو حركتي الديسبنسر او التلاجة او الفريزر او الديب فريزر يعني عندك او كده، مادام حركتيهم مسحتي وكده، ما تشغليهمش غير بعد على الاقل ساعتين، لان بيكون في زيت في الموتور بتاع الاجهزه دي من ورا. الزيت ده مطرح ما انتي بترجرجي وبتجرجري بيطلع في المواسير، فبيسدها، فهيعمل لك مشاكل بعد كده. فاي جهاز يتحرك، اللي هي اجهزه التبريد كلها، تهدى كده الاول وبعد كده ايه تشتغل. وطبعا انا عملت كده، عشان كده ما شغلتش الديسبنسر معاكم على طول يعني وكده. وطبعا اصلا الجو برد يعني، ممكن ما يعني موضوع ان انا اتحكم في درجه الحراره دي ممكن ما شغلوش اساسا يعني. بس بتعملي بقى ايه دلوقتي يا شيماء؟ رجعت الركنه مكانها يا بنات اللي احنا غسلناها المره اللي فاتت. ودلوقتي بعمل بقى إيه طبعا انا كنت مسحه الارض مسحه كويسه جدا، وده كان تاني يوم يعني، هو يا دوبك سواد الليل زي ما بيقولوا. بس حبيت ان انا اكنس برضو، عشان لو في اي حاجه كده حاجه كده. البنات برضو اتحركوا في المكان ده، برضو شعر ولادي بيقع، فبيبقى في شعر في الارض. بس كده. وقلت بقى ايه، عملتي ايه بقى يا شيماء؟ بصوا بقى يا جماعه، ركزوا معايا قوي في التفاصيل، النهارده الفيديو مليان تفاصيل. حطيت على الارض معطر فريده اللي هو برائحه النظافه المركز، حطيته بتركيزه، ومسكت الموب بتاعتي بلتها خلاص يعني، وعصرتها اللي هي ولا مبلوله قوي ولا معصوره قوي. وابتديت اني انا المع تلميعه نهائيه مع التعطيره بقى بتاعت رائحه النظافه اللي هي التحفه، اللي مش قادره اوصف لكم قد ايه. يعني انا يعني صورت الفيديو ده يوم وبسجل لكم تاني يوم، وريحه الشقه تحفه. بس ايه، تحطيه كده مركز وتلمعي بيه، مش قادره اوصف لك، تحفه. ريحه الشقه هتفرق جدا معاكي. جربوا معطر فريده برائحه النظافه ده يا بنات، بجد هتحبوها، تدعولي جدا جدا. عملت كده هنا، وعملت برضو الناحيه التانية. مش عارفه انا عملت الناحيه التانية، عملت معاكم الناحيه التانية عند الانتريه اللي هو الكنبه والكرسي اللي لونهم احمر. تمام. وبرضو عملت الارض كده وسبتها تنشف، وجيت بقى ايه هنا كنست الترابيزه من تحت كده، عشان بيبقى مليانه فتافيت وحاجات، احنا قعدتنا دايما هنا واكلنا هنا. خلاص فرشت السجاده معاكم. وايه رايكم في السجاجيد اللي غسلناه في البانيو؟ السجاد نضيف جدا زي ما انتم شايفين، عشان كان في حد بيسالني السجاد هينضف في البانيو؟ انت شايفه النتيجه هي قدامك. ابتديت بقى ان انا دلوقتي عملت ايه. المفرش ده انا لسه جايباه جديد، الفيديو بيجري اكتر مني، مش عارفه في انا مجرياه. الفيديو كان كبير جدا يا جماعه، اللي انتوا شايفينه ده مونتاج 3 ساعات، 3 ساعات متواصله. المهم يا بنات، حطيت المفرش ده والرانر ده. المفرش يا جماعه ده والرانر ده جايباهم من السيده، جبت الاتنين ب100 جنيه. بصوا هما ستان وشكلهم بسيط جدا وجميل. والسنه دي بقى حبيت ان انا ابعد عن شكل الخياميه. حسيت ان انا عايزه اجيب كده حاجه على فاتح كده، على ابيض، على بيج، فاهمني. والحمد لله كان حظي حلو. انا عايزه اقول لكم ان المفرش اللي انا فرشته معاكم دلوقتي على الترابيزه، اللي هو الترابيزه اللي عليها الفيل ده من تحت، يعني كان في وسط دوشه اشكال فنانيس، اللي هي فنانيس اللي هي تحسوا فنانيس دي كده امر واقع بقى علينا، مش عارفه في ايه. هنتكلم مع بعض في الموضوع ده على فكره، عشان عايزه اقول لكم على حاجه يعني. فلقيت ده، لقيت ده كده، رحت بصراحه واخداه. هو بقى حظي كده. وانا يعني عايزه اقول لكم على حاجه، اللهم لك الحمد والشكر يعني فيا. انا من النوع لما بكون يعني في اي مكان او في مكان فيه مشتريات او كده، عيني بتتلفت لحاجات غريبه، او حاجات ممكن ايه محدش ياخد باله منها في وسط الزحمه دي كلها. بصوا بتاعت المناديل اللي انا حطيتها دلوقتي اللي على بكار دي، على شكل تلفزيون، حطيت فيها كده مناديل سحب وحطيتها تحت التلفزيون. وطبعا يا بنات المفارش اللي هي السري دي مش بتستحمل معاها اي ديكورات نهائيا.
خلاص هي بديكوراتها برسوماتها رسمين لك عليها فوانيس وهلال وهي مش مستحمله اي حاجه خالص. فانا الترابيزه الفيل دي حطيت عليها بس فانوس صغير كده وكوستر، قعدت اجرب كده لقيته ان هو مش مستحمل اي حاجه، فحطيت كده بس الفانوس الذهبي وعلبة المناديل بس على الرنر. ودي يا بنات كوشانات خلاص انا لسه برضو جايباها جديدة، جبت الاتنين هما كتين كده في ذهبي، الاتنين جايباهم ب100 جنيه. وحطيت بقى فرش الركنة ده اللي انا مخصصاه للمناسبات، يعني عندي واحد كده للهلاك وعندي واحد كده بطلعه على نظافة يعني. إيه كده يعني مثلا يومين ثلاثة مثلا في رمضان وهبتدي ان انا بصراحة اشيله واحط التاني، عشان احنا بقول لكم قعدتنا هنا في الركنة وعيالي يعني. بصوا هو المقطع ده المفروض كان يبقى قبل المقطع التاني، معلش انا اتلخبطت، هو الفيديو ده كان غريب وكانت يعني بصوا يعني ظروفه كانت غريبة كده في المونتاج بصراحة، فمعلش حقكم عليا. انا هنا كنت لسه بوريكم الكوشانات. دي الكوشانات الجديدة، الاسود في الذهبي ده كان عندي، بوريكم برضو القدام اللي كانوا عندي، وفنانيس ده كان عندي. واكيد الحاجات دي الناس اللي متابعاني من زمان اكيد شافتها. خلاص كنت بجيبهم حاجة في حاجة. عشان كده يا بنات انا السنة دي لما اوريكم مشتريات رمضان، لو تلاحظوا انا ما جبتش حاجات كتير، لان انا كل سنه يا بنات كنت بشتري فاهمني، فخلاص بقى عندي كده اكتفاء ذاتي، اللي هو ايه انا لو مش هجيب حاجه جديده مثلا يعني تعمل لي روح جديده، صراحه انا مش هشتري، خصوصا كمان ان كل حاجه بقت غاليه يعني. المهم بقى زي ما انتم شايفين كده اخترت ان انا طبعا الكوشانات اللي هي الجديده دي اللي هي الاكياس دي هحطها على الركنه. وعايزه اقول لكم ان هي جت صدفه كده مع فرش الركنه، يعني هي كانت لايقه جدا. انا والله ما يعني انا ما كانش قدامي غير الاسود تقريبا واللون ده، فانا اخترت الفاتح، انا اكيد ما كنتش عايزه اسود يعني، فهو بالصدفه كده لا مع فرش الركنه يعني. وقعدت افكر بقى يا بنات انا هستعمل ايه ومش هستعمل ايه. خلاص بقى وقت يعني فنانيس وكتاكيت وحاجات كتير ومش عارفه انا السنه دي عندي حاله ان انا عايزه كل حاجه تخليني هاديه ومايله للهدوء بطريقه لا تتخيلوها. المهم بالنسبه للجنب ده اخترت بس ان انا احط الاتنين كوشن اللي هم الاساسيين اللي هم الذهبي في ابيض دول، وحطيت معاهم اللي هو لبست بس واحد تاني اللي هو الاسود ده اللي كان عندي اسود في ذهبي، يعني ماتشنج كده الذهبي مع بعضه وبس. اكتفيت ذاتيا، مش عايزه فرح كوشانات انا ولا الكلام ده. قلت لو البنات عايزين هم يعملوا مثلا حاجه زي كده في اوضتهم، كل واحده تحط واحد على سريرها كده خلاص تمام يعني، هم على فكره بالفعل عملوا كده. بس ابتديت بقى دلوقتي كده خلاص انا قفلت ورايا. ركزوا بقى معايا يا بنات عشان احنا هنعمل بجد ركن صلاة. والله ما كان في بالي ولا مثلا في دماغي اني اصور، دي هي الفكرة وانا بنظف وبظبط كده، الفكرة كده جات لي وقتي. المهم بقى عايزه اقول لكم طبعا المكتبه وتفاصيلها، وطبعا في حاجات كتيره جدا شلتها زي ما شلت من على الارض، وهكتفي كده بحاجات رقيقه جدا هتشوفوها معايا. وانا عايزه طبعا اقول لكم اني انا مستنيه رايكم في التعليقات، احب جدا ان انا اسمع رايكم زي ما انا بشتغل وبصور علشان انتوا تشوفوا، فانا احب جدا ان انا اسمع رايكم بصراحه. المهم عايزه اقول لكم ان شخصيات فنانيس دي هي حاجه جميله انك بتيجي في رمضان وفي الاعلانات ومش عارفه ايه وكوميديه كده وفيها افكار بس هي يا جماعه بقت مكتسحه حياتنا بطريقه غريبه في حاجه رمضان، في مفارش، في كوشانات، في اللي هي التمريات اللي هي بتاعه التمر، في صواني، في كوبايات، في شفاشق، في ايه ده، في الفوانيس كمان. المهم هنكمل مع بعض الكلام في الموضوع ده عشان انا ليا وجهة نظر واحب جدا انتوا تسمعوها. اكتفيت بقى خالص بالهلال اللي هو بتاع رمضان كريم ده، وكلمة الله والمبخرة كده كلهم كده لونهم جولد فوق مع بعض. وهنا اكتفيت بس بالساعة الرملية والكريستالتين دول وعمو فؤاد طبعا. بس كده. هنا بقى عم شكشك ده معايا بقاله اكتر من 4 سنين تقريبا، هو ما يقلش عن 4 سنين ممكن يكون اكتر. شلت بقى صورتي من هنا وحطيت اللي هو شكوكو، طبعا دي شخصيات مصرية أصيلة، شكوكو وعم شكشك طبعا في بوجي وطمطم. الحيطة لما بتكون فاتحة وبيضة عامة يا بنات بتعكس أي حاجة تحطيها على حيطة بيضة أو على حيطة فاتحة دهانها فاتح بتعكس معاكي وبتبان إنها تحفة. بس كان فاضل لي بقى الرفين هنا بتاع الكتب عملتهم وجنب المكتبة كده. وطبعا انا معايا طبق يا بنات حطاه على السفرة فيه مية، كل شوية بروح اغسل فيه واجي. الفكرة مش ان انا احس بلمعة، طب ما هي الحاجة دي بعد ما تنشف لو الفوطة اللي انتي بتستعمليها مش نظيفة
هتبقى كل حاجة مغيرة، فكانت اتثبت احسن بقى. فلا طبعا التبديل من مكان ومكان لازم ايه، لازم نغسل كويس جدا. دي بقى التفاصيل اللي بتخلي في الاخر الشقة بتلمع وشكلها حلو ومميز يعني. خلاص بس كده، فاضل لي بقى حوض السمك ده وده من تحت. على فكرة حوض السمك الاولاني ده مش خشب، ده حاجة زي متجلد بس يعني هو كان جوزي مشتريه كده. عارفين الحاجات اللي هي بتبقى زي بديل الرخام، اللي هي بيحطوها بديل الرخام والحاجات دي، مش بديل الرخام، ستيكر الرخام والحاجات دي. هي حاجة زي كده يا بناتي، بس مش عارفة اسمها ايه بصراحة يعني. المهم يعني لمعت كده خلاص بقى. عارفين التفاصيل دي لو ما اتعملتش، ولا بقى تقولي لي انتي غسلتي ستار ولا سجاد ولا عملتي حيطان ولا الكلام ده كله، لو الحاجات دي في الاخر ما اتعملتش وعلى اكمل وجه واحسن لمعة، يبقى كل اللي احنا عملناه ما فيش اي نتيجة. ده بل بالعكس، انتي عارفة انتي لو ما عملتيش حاجة خالص ولا شلتي حاجة من مكانها، بس اهتميتي بالإزاز وبالحاجات اللي هي حواليكي والترابيزات والأسطح ولمعتها، انتي هتحسي ان انتي نظفتي الشقة. الحاجات دي بتفرق، التفاصيل دي بتفرق جدا. إيه كان فاضل لي ازاز المكتبة، لو تفتكروا لما كنا بننظف عملت معاكم وقلت لكم في التلميعة النهائية هعمله بالملمع يعني في التشطيب بقى النهائي. بس كده، وشاشة التلفزيون خلاص برضو بالملمع، ومعايا مناديل المطبخ يا جماعة بلمع بيها. تعالوا بقى كده نسمي الله. وهنا بقى كنت عادي عادي جدا بشيل الترابيزة بتاعت المكان ده بحطها مكانها، وبشيل اللي هو ايه البف ده بحط مكانه. جات لي فكرة، معرفش جات لي كده في التو وفي اللحظة، ممكن يكون غيري سبقوني بيها معرفش، بس انا والله ما شفتش اي حد يعني مش متابعة قوي فمعرفش. المهم يعني حاجة بسيطة قوي. المفرش ده عندي يا بنات من زمان قوي قوي، من ساعة ما اتجوزت بقاله 12 سنة. انا عايزه اقول لكم التوقيت اللي انا اشتريت فيه المفرش ده ما كانش فيه حاجه اسمها اساسا في التوقيت ده زينه رمضان زي دلوقتي. كان فيه فوانيس بس ما كانش فيه مفارش، ما كانش فيه حاجه اسمها رنرات، ما كانش فيه كوشانات نهائي. والناس اللي الزمن الفن القديم زي كده تبقى عارفه الكلام ده كويس جدا. فانا كان نفسي قوي يبقى في بيتي فيه تاتش رمضاني غير الفانوس. فروحت المكان اللي هو بتاع القماش اللي هو عند الغوريه، ولقيت القماش ده بيتباع انا فاكره جدا، وكان المتر بتاعه ب 11 جنيه. القماش ده يا بنات تحس انه عامل زي الجينز كده، او هو لا مش كتان، بس هو عامه تقيل تقيل وعلى قطن كمان، مش الحاجات اللي هي البوليستر دي. المهم طبعا فبقاله كتير جدا معايا، وعايزه اقول لكم انه لونه راح من الغسيل. جات لي فكره في الحته دي ان انا اعمل ايه كورنر صاله. رحت جايبانه دهت فريده، قلت لها هاتيهولي، وثبته بدبابيس كده من الجنبين بحيث يبقى على شكل المربع كده زي ما انتم شايفينه. وحبيت ان هو ده اللي يكون كورنر الصاله. وبجد يا جماعه لو هنعمل كورنر صاله يكون بجد فعلا كورنر صاله، مش مجرد ديكور او اي حاجه ولا حاجه عايزين نصورها ولا الكلام ده. يعني كورنر الصاله ده قبل ما تعمليه يكون جوه قلبك ان المكان ده انت عايزه تقعدي تعتزلي فيه مع نفسك في اي مكان. زي ما انت شايفه انا عندي يعني هي حته ورا الركنه، فانت كذلك برضو في غرفه اطفال، في اوضتك، في اي حته تكون هاديه وتكون حته فاضيه ان انت تعملي فيها لنفسك قاعده بسيطه جدا جدا وتعمليها. الكوشنات الخياميه اللي انا حطيتها دي يا بنات عندي برضو بقالها سنين، ما اشتريتش حاجه جديده خالص. حطيتهم، اخترت ان انا احطهم بالشكل ده ومع الشمعة اللي انا وريتها لكم في المشتريات. وحطيت السبح اللي انا بحب استعملها لان انا عندي سبح كتير جدا، ولكن انا ما بعرفش امسك اي سبحه. انا كل سبحه بحس ان لها طاقه، يعني ما اعرفش في سبح انا بمسكها ما بقدرش امسكها، ما بقى يعني ما فيش بيبقى في لينك كده بينك وبين السبحه بتاعتك، فاهماني؟ وكمان ناقص واحده خضره بس كانت في اوضه النوم جوه يعني. المهم دول اكتر 4 سبح بحب ان انا استعملهم. الشلت القطن دي يا بنات، الشلت دي كانت عندي في اوضه النوم وبعدين حطيتهم في بلكونه اوضتي لما فضيت، اللي هي البلكونه الكبيره اللي صورتها لكم المره اللي فاتت. جات لي فكره برضو في حاجه ان انا هعمل ركن صلاه. طب انا عايزه اقعد، ما هو مش مجرد سجاده هتتفرد وافضل قاعده في الارض. نفس المفرش الخيامية الأحمر ده برضو عندي بقاله سنين، جبته وغلفت بيه الشلت. ومش عايزة أقول لكم حتى لو الألوان أوفر شوية أو كده، بس أنا حبيت أوي المكان. وحطيت يا بنات سجادتين صلاة فوق بعض عشان السيراميك ساقعة جدا وعشان الأرض برضو ناشفة. وبس كده يا بنات. وكان آخر حاجة حطيت المفرش الفروي دوت والفانوس اللي هو الخشبي ده، الفانوس الخشب اللي هو مكتوب عليه الله محمد، وفي واحد هتشوفوه معايا دلوقتي عند السفرة.
دول اللي جايبهم لولادي السنه دي يعني وكده. وحبيت وتعمدت ان انا اجيب فوانيس فيها رموز لديننا، كلمه الله، كلمه سيدنا محمد عليه الصلاه والسلام. كان في فوانيس عليها مجسم للكعبه. يا ريت يا جماعه مع الجيل اللي طالع يعني نحاول نهتم شويه ان احنا نعرفه ان، يعني مش عارفه، الفانوس مش يعني فنانيس، ولا الفانوس بيبقى مرسوم عليه إلسا ولا آنا. شفت كل الحاجات دي ما بحبش، ومن زمان ما بحبهاش وما بحبش اجيبها. وبميل جدا للفانوس المصري بتاعنا القديم. انا بقول لكم وجهة نظري يعني وكل واحد طبعا حر. اللي هو الفانوس بتاعنا القديم اللي هو من تراثنا، الفانوس المصري بتاعنا الاصيل يعني. طبعا مصر مشهورة جدا بصناعة الفوانيس يا بنات. عملتي بقى انا يا شيماء، جيت بقى يا جماعة عند الارج زي ما انتم شايفين. دي برضو كلها حاجات كانت عندي. دي كوشانات اساسا يا بنات من ناحيتين، كنت جايباهم معاكو اول ما فتحت القناه. كنت في حي الخياميه وكان الواحد ب5 جنيه، انتوا متخيلين؟ ناحيه خياميه وناحيه عليها عم شكشك وبوجي وطمطم وكده. فبرضو حبيت ان انا بس احس بلمسه بسيطه، لان الخياميه المصريه الشكل ده برضو تحسوا ان هو في تراثنا برضو، في يعني ومعانا كده. فحبيت ان انا احطه كده بلمسه بسيطه. حطيت رف كده عليه الهلال اللي هو الذهبي ده برضو كان عندي، وبوجي وطمطم كانوا عندي. و والناحيه التانية حطيت كده فانوس زي ما انتوا شفتوا كده في الرف الاولاني. انا عايزه اقول لكم ان الفانوس ده يعني ماما الله يرحمها يعني في سنه من السنين انا اللي كنت جايبه لها. آه يعني الحمد لله ربنا يرحمها. قعدت كام سنه كده قبل ما تتوفى كنت لازم في رمضان اجيب لها فانوس. ولما انا خلفت فريده، اول سنه ما جابتليش فانوس لان كانت فريده صغيره، فجابت لي هدوم ليها. قالت لي هي مش هتفهم الفانوس، فهي كانت بتفكر بشكل عملي شويه. وتاني سنه بس هي اللي جابت لي فانوس ليها، وعندي لحد دلوقتي على شكل مهرج كده، وبيخبط على طبلة، والطبلة دي كانت بتعمل ألوان 3D كده. الله يرحمها ماما وبس يعني. فهي ما عصرتش انها تجيب لولادي غير يعني الفريدة بس الفانوس ده بنات يعني وكده. المهم، طبعا الرفين الاخرانيين في الارج سبت واحد فاضي لان ده بيكون ورا الديسبنسر بحط عليه الكوبايات. والناحيه التانية في حوض سمك صغنن كده عليه سمكتين، في سمكتين صغنطتين خالص، سمكتين كده اسمهم فايتر، نوع سمك صغير كده ما بيكبرش يعني. المهم يا بنات، خرجت على الجنب اللي بره. الجنب ده كان نظيف وكنا عاملينه مع بعض ومنضفين فوق النيش وشايلين الستاير وكل حاجه. كنت بس فرشه الكفرات دي لان الجو كان برد، وانا بصراحه ما كنتش حابه افرش الشقه غير كلها مع بعض يعني. شلت الكفرات كده نفضتها. وقبلها بيوم كنت برضو منفضه وكنسه برضو. مش معنى ان انا حاطه كده خلاص، لا، انا بتعامل مع الشقه عادي يعني. من هنا لحد اما مثلا باجي اخلص او نفرش بتعامل مع الشقه عادي، عايزه تتكنس عايزه تتروق عادي مفيش مشكله. ولكن انا قلت برضو لازم ايه بقى الكنسه النهائيه ديت يعني وكده. جبت بقى البليدج بتاعي علشان بقى مرحله الخشب بقى خلاص. برضو ما عملتش الخشب معاكم، قلت لكم هنعمله في الفينش الاخير، واديني عملته اهو. مسكت الفوطه غرقتها بليدج. قلت النص الفوقاني في النيش مش محتاجه ان انا ارش بشكل مباشر كمان عشان الازاز. غرقت الفوطه ولمعت كويس جدا. النص التحتاني هو اللي انا بخيت عليه بليدج بشكل مباشر. خلاص كده. طبعا الكلام ده بعد ما كنست الارض كلها بالمكنسه عشان همسح بقى مسحه حلوه. فاضل لي الترابيزه السفره. تمام. دي بقى التفاصيل اللي بنتكلم فيها بقى يا بنات بقى. التفاصيل تفرق بكتير، تفرق يعني تفرق جدا يعني. تحسوا ان كل حاجه نظيفه وجميله، بس لما تعملي بقى بالبليدج والملمع والكلام ده تحسي ان شقتك شقه عروسه كانها شقه جديده. فاهماني؟ بس كده. بس انا الصراحه ما حركتش السفره بقى، ما كنتش قادره. فعملت نزلت تحت السفره، مش عارفه انتوا تقريبا شفتوني ولا لا، وتعاملت مع كل حاجه وهي ثابته وموجوده. بس كده يا بنات خلصت. فاضل لي كده المرايه بتاعت الكونسول. فاضل لي الازاز بتاع الازاز بتاع النيش بملمع الزجاج، وفاضل لي ازاز السفره. شفتوا بقى كميه مرايات وازاز لمعناهم ازاي؟ بس ما شاء الله يا جماعه النتيجه مبهره يعني. همسك بقى الازاز بتاع النيش هلمعه من جوه كده ومن بره الازاز بس. انا عايزه اقول لكم ما نضفتش النيش من جوه لان زي ما انتم شايفين كده هو نظيف ما فيهوش اي حاجه، لان انا كنت عاملاه في وقت مش يعني تقريبا من شهرين.
فمش كنت عاملاه غسله الحاجه اللي فيها بنات، الحاجه برضو كانت نظيفه، لان انا اللهم لك الحمد النيش عندي متقفل كويس قوي. على فكره اللي بيخلي النيش يلم تراب ان الدرف بتكون مفرقه. لو حاجتك معموله، انا حاجتي دي كلها معموله عموله على، يعني معظم حاجتي معموله عموله ما عدا مثلا السفره دي كنا جايبينها جاهزه. فاللهم صل على سيدنا محمد. فالحاجه بتكون لما تكون عند نجار كويس كمان بتكون تقفلها حلو. المهم بقى يا بنات، زي ما انتم شايفين كده عملت بقى خلاص الترابيزه. الديكور اللي هو على شكل راسين فيل ده انا هسيبه كده زي ما هو، حباه في المكان ده علشان القرصه بتاعته من تحت خشب، وحاسه انها لايقه كده مع الايه، مع السفره، عشان ايه خشب وكده. هنا بقى مسكت الرخامه بتاعه الكونسول لمعتها بفوطه مبلوله، ده رخام يعني، ما يعني عادي، الميه بالنسبه يعني عليه ما فيهاش مشكله وبتلمعه بيبقى نظيف. كان فاضل لي اخيرا الستائر بتاعت اللي هي تعتبر باب المطبخ والحمام، دخلت المطبخ والحمام غسلناهم مع بعض، والستائر القطيفه دي غسلناها في الغساله، طبقناها وخلينا الخرز من جوه وقفلنا عليها، وغسلناها في الغساله متطبقه في الفيديو اللي فات، فالحمد لله مش بيحصل لها اي حاجه. السجاد بقى خلاص، هنا فاضل السجاده والمشايه. السجاده هي اللي احنا غسلناها في البانيو مع بعض، منوره ما شاء الله وزي الفل، رغم ان فيها ابيض يعني. حته السجاجيد في البانيو موضوع نقعها ده يا بنات بيفرق جدا. اكتفيت هنا فقط لا غير بالرانر ده، برضو كان عندي، وبالفانوس ده بتاع فريدة او فيروز، مش عارفة كل واحدة فيهم اختارت ايه يعني. بس كده يا بنات، بحيث ان برضو لونه بني لايق مع الذهبي مع الفانوس بني، فاهمني، ماتشنج كده. فرع النور ده بقى يا بنات لا غنى عنه بصراحة، ما شاء الله انا بحبه جدا. طويل، وبعدين عايزه اقول لكم بيعمل اضاءه جامده جدا، يعني سيبك ان هو مش باين معاكي في الفيديو. انا يعني بصوا ببقى مضلمه هنا كل حاجه، مش عايزه اقول لكم بيقلب الحته دي بتبقى عامله ازاي، واللي هو ما فيهوش فوانيس ولا اي حاجه، بس انا مش عارفه اسمه ايه بالظبط، اللي هو بيكون فرع طويل جدا ونازل منه لمبات كده بس ملونه بس كده. عايزه اقول لكم يا بنات ده بينقلك الشقه نقله تانية خالص. مشيته كده وثبته، بقيته على الستاره بدبابيس خلاص. في بس حاجه هنا بحب احطها كل سنه وبحبها جدا بصراحه، اللي هي الخياميه دي، اللي هي هي قماش قماش يا بنات، وبرده كانت عندي خلاص مع النيش بقى كده. وحطيت الهلال والنجمه هلال والنجمه وايه فريده والفانوس، حطيتهم في ظرف النيش. واخر حاجه بقى ولعت الفانوس بتاعي. الفانوس ده بقاله معايا 16 سنه يا بنات، وزي ما انتم شايفين الوانه راحت، بس انا بحبه جدا بصراحه. خلاص، لان انا جوزي كان جايبهولي واحنا مخطوبين. كل سنه وانتم طيبين طبعا، ورمضان كريم. وايه رايكم بقى في شكل الشقه والفينش النهائي؟ بجد مستنيه رايكم في التعليقات. ما تنسوش دلوقتي ان احنا هنروح كده ناخد جوله بقى في السيده زينب، حابه ان انا اعيشكم معايا الاجواء بتاعه السيده، والناس اللي ما شافتهاش تشوفها. ويلا بينا بقى، استنوني في فيديوهات احلى واحلى يا بنات، مستنيه رايكم في التعليقات، ومع الف سلامه. صلى على حضرتك.
على الجبل على طول. هم طلعوه من بره. انا بعت